السلام عليكم. النهارده هنعمل الفراخ المشويه بالصويا صوص في الفرن. سهله وبسيطه. مقاديرها عباره عن طماطميه متوسطه مبشوره، بصلايه متوسطه مبشوره، معلقه كبيره كاتشب او معلقه ونص كاتشب، ربع كوبايه ميه عليها معلقه كبيره زيت، عليها معلقه كبيره توم باودر، معلقه كبيره بصل باودر، نص معلقه فلفل اسود، نص معلقه بهارات فراخ، ومعلقه صغيره زعتر وملح. وطبعا المكون الاساسي وهو الصويا صوص، ولازم نراعي الملح طبعا علشان الصويا صوص بيبقى مالح شويه. اول حاجه حطينا ربع كوبايه الميه اللي عليها معلقه كبيره زيت، وهننزل بيه الطماطمايه المبشوره والبصلايه ومعلقه الكاتشب، وبعد كده باقي البهارات، البصل البودر معلقه كبيره، وتوم باودر معلقه كبيره، ومعلقه صغيره زعتر، ونص معلقه صغيره فلفل اسود، ونص معلقه صغيره بهارات فراخ، والملح. هنبتدي ان احنا نقلبهم كويس جدا مع بعض، وبعد كده نجيب الفرخه بتاعتنا. دول معلقتين كبار صويا صوص. بعد كده هنبتدي ان احنا نجيب الفرخه ونحطها في التتبيله دي مش اقل من ساعه. ممكن تكون الصويا صوص جديدة شوية في مطابخنا، لكن صدقوني طعمها تحفة، وان شاء الله بإذن الله تعجبكم. مش فيها ليمون، مش فيها خل، بس بجد طعمها حكاية. وطبعا طالما قلنا شوي يبقى لازم الفرخة تكون صغيرة. دي فرخة 1.5 كيلو. هبتدي ان انا اسيبها في التتبيله لمده ساعه. بعد كده هبتدي ان انا احطها في الصينيه بتاعه الشوي، وهدخلها الفرن على درجه حراره 200 من تحت، وهحط عليها التتبيله دي مش هرميها، هتديها طعم بجد مميز جدا. وبرضو لازم ناخد بالنا ان احنا نراعي الملح، وكل شوية او كل نص ساعة نشيك عليها ونشوفها فيها مية ولا لا، واستوت ولا لا. لو مش فيها مية نبتدي ان احنا نزودها شوية مية على اساس ان هي تكمل سواها، وبعد كده نشغل الشواية. شايفين شكلها تحفة ازاي؟ اتمنى بجد تجربوها واعرف رأيكم فيها. سهلة ومبتاخدش اي وقت، وطبعا ممكن نعملها بالتتبيلة دي ونحطها في الفريزر ونطلعها في اي وقت نشويها.